يا الله فرج همي ويسر أمري واقض لي حوائجي. أعوذ بك من ضيق يصيب قلبي. يا رب يسر لي ما أنت أعلم به ولا تكلني إلى اختياراتي. خفف من ألم قلبي وارحمني برحمتك. يسر لي الخير وأبعد عني المصائب والمكائد. اللهم هون علي المصائب والأمور العسيرة وكل ما يجعل الحياة ضنكا.